النسوان دا يشتغلن ويا العمال، عمال صرنا عمال وقعنا بالمشاريع. خلي يحسبون حسابنا الطيب يردون اياها عيش الجهيلي هاي. ما تدرون ليش انتم ما تدرون يا يابا؟ ما تدرون احنا دايحين النسوان؟ احنا مو هم عرضكم، مو عرضكم احنا. ليش انا شو مسوين؟ من بيوتهم اخذوهم، من البيت كشوا اخذوهم.